الطيبة. أهلا بكم أيها المشاهدون الكرام في قناتكم الخاصة الفكر والنظر. اسمي محمد مختار رحماني وأنا طالب في الجامعة الرحمانية. هيا بنا إلى موجز الأخبار بدون التأخير. عشرات الشهداء بخان يونس والنصيرات في قصف إسرائيلي على غزة. الجيش الإسرائيلي يفجر مجمع المحاكم وسط غزة. المقاومة تقصف بئر السبع وتستهدف آليات عسكرية في خان يونس. أمير قطر: دول الخليج يمكن أن تسهم في حل أزمات المنطقة والعالم. معركة تصادمية وصفرية. خبير عسكري يتوقع خسائر أكبر للاحتلال الجنوبي قطاع غزة. الآن الأخبار بالتفاصيل. أكد مصدر طبي استشهاد 40 فلسطينيا صباح اليوم الثلاثاء جراء غارات إسرائيلية استهدفت مناطق في خان يونس جنوبي قطاع غزة، وذلك في اليوم 60 من الحرب الإسرائيلية على القتال. وأفاد مراسل الجزيرة بوصول عدد من الشهداء والمصابين إلى مستشفى ناصر في خان يونس على متن سيارات مدنية وعربات المتفجرات. ويسمع حالة كثافة الغارات الإسرائيلية دون وصول سيارات الإسعاف إلى مناطق تعرضت لقصف مكثف من طائرات الاحتلال. فجر جيش الاحتلال الإسرائيلي مجمع المحاكم في مدينة الزهراء وسط قطاع غزة. ونشرت إذاعة الجيش الإسرائيلي عبر حسابها على منصة إكس أمس الاثنين مقطع فيديو يوثق عملية التفجير ونفس المبنى الضخم بكميات كبيرة من المتفجرات. ويسمع في المقطع صوت يقول إن تفجير المبنى انتقام للإسرائيليين القتلى بعملية طوفان الأقصى التي أطلقها المقاومة الفلسطينية في 7 من أكتوبر، والتي شنت خلالها هجوما واسعة وغير مسبوق على مستوطنات بغلاف غزة. أعلنت المقاومة الفلسطينية في غزة إطلاق رشقة صاروخية على بئر السبع جنوبي إسرائيل، في حين قال جيش الاحتلال إنه اعترض 7 صواريخ أطلقت على منطقة النقب صباح اليوم الثلاثاء. وقالت كتائب القسام الجناح العسكري لحركة المقاومة الإسلامية إن استهداف أسقلان جاء ردا على المجالس الإسرائيلية بحق المدنيين في القطاع الذي يقطنه نحو 2.3 مليون فلسطيني. وفي وقت لاحق ذكرت القسام أن مقاتليها استهدفوا 3 آليات إسرائيلية بقذائف الياسين 105 شرق مدينة خان يونس. قال أميرة دولة قطر الشيخ تميم إن القمة الخليجية تنعقد اليوم في وقت تشهد فيه منطقتنا والعالم تحديات كبيرة. وأضاف الشيخ تميم يمكن لدولنا الخليجية أن تلعب أدوارا تسهم في حل تلك التحديات والتخفيف من آثارها. وتنطلق اليوم الثلاثاء أعمال القمة 44 لقادة دول مجلس التعاون لدول الخليج العربية في العاصمة الدوحة. وتأتي القمة الخليجية وسط عودة العدوان الإسرائيلي على قطاع غزة عقب انتهاء هدنة إنسانية يوم الجمعة الماضي استمرت 7 أيام، تزامنا مع موقف خليجي وعربي متصاعد يطالب بوقف الحرب على القطاع. استبعد الخبير العسكري والاستراتيجي اللواء فائز الدويري خوض جيش الاحتلال معارك حاسمة في المناطق المبنية بمدينة خان يونس، مع تأكيد أن المعركة تصادمية وصفرية وترتكز على العمل خلف خطوط العدو. وشدد الدويري خلال تحليله لقناة الجزيرة على أن المعركة في الجنوب ستكون أقصى من نظيرتها في الشمال، وأشار إلى أنها ستكون أوسع نطاقا وأكثر عنفا واستهدافا وزرارة رغم قناعة المرحلة الأولى. وأضاف أيضا أنها ستكون أصعب على المجتمع الغزي من حيث القتل والتدمير والأحزمة النارية وقصف الأبراج بهدف إجبار السكان على النزوح والرحيل خارج غزة، مستدلا بقصف مدينة حمد السكينية.